السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله نبدأ نكمل سلسلة المحاضرات اللي احنا بدأناها من السبت اللي فات عن البيزك امبريولوجي اوف ماملز. وكانت المحاضرة الأولانية عن السيل سايكل ودورة حياة الخلية سواء كانت سوماتيك سيل أو جيرم سيلز في الجسم الكائن الحي. النهارده إن شاء الله هنبدأ بقى ننشغل شوية بالجيرم سيلز لغاية نهاية السلسلة، لأن هي دي اللي تهمنا واللي هتبدأ من خلالها ازاي أو هنعرف من خلالها ازاي هيبدأ تكوين الجنين. المحاضرة الثانية بتاعت النهارده إن شاء الله هتكون بعنوان جاميتوجينيسيس سبرماتوجينيسيس. احنا عارفين الجاميتوجينيسيس دي اللي هي تكوين الجاميتات سواء مذكرة أو مؤنثة. احنا هنختصر المحاضرة النهارده عن الجزء الجاميتس المذكرة الميل اللي هي السبرماتو أو السبرماتوزوا اللي هي الحيوانات المنوية، ازاي بيحصل لها تكوين أو تخليق داخل الذكر أو داخل بمعنى صح المصنع اللي هو التستس. طيب نتكلم شويه في بعض المصطلحات في الجزء اللي هو السبرماتوجينيسيس. في مصطلح عندي اسمه سبرماتوجينيسيس، وفي مصطلح اسمه سبرميوجينيسيس وسبرميشن وسبرماتيدوجينيسيس وسبرماتوسايتوجينيسيس. المصطلحات دي انا حبيت اقولها في الاول وهتتكرر، يعني هنعرفها او هتدرج علينا واحنا شغالين، فالناس يعني ايه عشان تبقى سمعت المصطلح ده قبل كده، فلما نيجي نقول هو معناه ايه فالناس تبقى فاهماه. هنبدا الاول السبرماتوجينيسيس. هي ايه السبرماتوجينيسيس او ايه هي عمليه تخليق الحيوانات المنويه؟ هي عباره عن عمليه بيحصل فيها ايه؟ بيحصل فيها تخليق او تكوين للسبرماتوزوا اللي هي الهابلويد اللي هي 23 كروموزوم عن طريق الجيرم سيلز الموجوده في السيمينيفيرس تيبيول في التستس. احنا عارفين التستس بتكون متكونه من مجموعه من السيمينيفيرس تيبيول انيبيبات منويه. كل سيمينيفيرس تيبيول يعتبر مصنع داخله فيه الجيرم سيلز، فيه خلايا تناسليه او خلايا جنسيه، هي دي اللي بتطور او بتكون السبرماتوزوا اللي بتكون 23 كروموزوم. بتبدا بجيرم سيل 46 كروموزوم وبتنتهي بسبرماتوزوا هابلويد او 23 كروموزوم. العمليه دي بتبدا بميتوزي، بانقسام ميتوتيك ديفيجن زي ما شرحنا في الانقسامات. والانقسام الميتوزي بيحصل في الستيم سيلز الموجوده في البيزمنت ممبرين بتاع السيمينيفيرس تيبيول. احنا السيمينيفيرس كل سيمينيفيرس تيبيول بتحيط بها البيزمنت ممبرين، بيرتكز عليه مجموعه من الستيم سيلز، تمام، بيحصل فيها انقسام ميتوزي عشان تدي لي او تخش في المرحله اللي بعدها، تمام. الخلايا اللي هي ستيم سيلز دي بيسموها سبرماتوجونيال ستيم سيلز. سبرماتوجونيال ستيم سيلز. طيب السبرماتوجينيسيس او عمليه تخليق الحيوانات المنويه دي بتمر بثلاث مراحل. اول مرحله اللي هي سبرماتوسايتوجينيسيس، ومرحله سبرماتيدوجينيسيس، ومرحله سبرميوجينيسيس. سبرماتوسايتوجينيسيس دي في منها نوعين، اللي هي البرايمري بتبدا بالبرايمري وبعد كده بتنتهي بالسكندري سبرماتوسايتوجينيسيس. طيب هنشرح كل مرحله لوحدها على الرسمه دي. عندي اول حاجه طبعا ده منظر كده للتستس اليمنى او اليسرى. لما بناخد فيها قطاع كده بيظهر عندي جواها الانيبيبات المنويه او اللي هي السيمينيفيرس تيبيول. لما ناخد سيمينيفيرس تيبيول واحده وناخد فيها قطاع كده عرضي وتظهر معانا بالشكل ده، بتتكون من ايه؟ بتتكون من عندي في المنتصف كده اليومن اللي هو التجويف بتاعها، وداير ما يدور كده حواليها في مجموعه من الخلايا. في خلايا اللي احنا قلنا عليها ادي ده البيزمنت ممبرين اللي هو الغشاء الخارجي ده اسمه البيزمنت ممبرين، بيرتكز عليه من الداخل اللي هي سبرماتوجونيا او السبرماتوجونيا ستيم سيلز، وبعد كده صف في صف اللي هي المراحل اللي بعد كده لغايه ما تكون الحيوانات المنويه اللي بتبقى ملاصقه لليومن، وهنشرح الطريقه ازاي. طيب هنبدا الاول سبرماتوجونيا ستيم سيلز. سبرماتوجونيا ستيم سيلز دي وطبعا عشان بس ما ننساش في خلايا مهمه وهنقول وظائفها بعد كده اللي هي السيرتولاي سيلز. دي موجوده ما بين الخلايا الجيرم سيلز، اسمها السيرتولاي سيلز، وهنشرح وظائفها بعد ما نعرف ازاي بتتكون الحيوانات المنويه. طيب السبرماتوجونيال ستيم سيلز زي ما قلنا بيحصل فيها انقسام ميتوزي. انقسام ميتوزي، طب ليه بيحصل فيها انقسام ميتوزي؟ يعني ليه ما بتبداش بانقسام ميوزي ويقسم لي على طول الكروموسومات من 2 ان ل 1 ان وتكمل على كده؟ طب ليه؟ لان الحيوانات المنويه بتحتاج الحيوانات المنويه بتحتاج عدد او ايا كان، يعني بيحتاجوا عدد كبير من البرايمري سبرماتوسايت او اللي هي المرحله اللي بعد كده
تحتاج عدد كبير بس تكون بنفس الكروموسومات، تكون بنفس عدد الكروموسومات. ليه؟ عشان تكتر من عدد السبرم اللي هتتكون بعد كده. فالسبرماتوجونيال ستيم سيلز دي بتبدا بانقسام ميتوزي. انقسام ميتوزي زي ما احنا عارفين وزي ما شرحناه بيبدا ب 2 ان او 46 كروموسوم، بينتهي بخليتين كل خليه 46 كروموسوم. الخليه اللي بتنتج من الانقسام الميتوزي ده بنسميها البرايمري سبرماتوسايت. يبقى دي اول مرحله من مراحل السبرماتوسايتوجينيسيس. السبرماتوسايتوجينيسيس فيها زي ما قلنا في منها البرايمري، يبقى البرايمري سبرماتوسايت تبقى ناتجه من انقسام ميتوزي وبيكون عدد الكروموسومات فيها 46 كروموسوم. طيب البرايمري سبرماتوسايت هي دي اللي بتبدا تدخل في انقسام ميوزي اول. الانقسام الميوزي الاول زي ما شرحنا، الانقسام الميوزي الاول زي ما شرحنا بيحصل فيه حاجه مميزه اللي هي الكروسنج اوفر. بتحصل في البروفيز 1، بيحصل تبادل للمعلومات الوراثيه ما بين الكروموسومات. فالبرايمري سبرماتوسايت وهي داخله في الانقسام الميوزي الاول وبيحصل فيها تبادل المعلومات الوراثيه، بتبدا تكون لي بعد ما يخلص الانقسام بتكون لي حاجه اسمها السكندري سبرماتوسايت. وبيحصل في الانقسام الميوزي الاول زي ما شرحنا انفصال او انقسام لعدد الكروموسومات من 46 كروموسوم ل 23 كروموسوم. يعني خيوط المغزل بتسحب، ما بتقسمش الكروموسومات نفسها ولكن بتسحب 23 كروموسوم ثنائي كروماتيدات كاملين، والجنب الاخر بيسحب 23 كروموسوم ثنائي الكروماتيد بالجنب الاخر عشان يكون لي خليتين كل خليه فيها 23 كروموسوم او 1 ان. الخليه دي اللي هي المرحله الثانيه اللي اسمها السكندري سبرماتوسايت في مرحله اللي هي السبرماتوسايتوجينيسيس. طيب السكندري بقى سبرماتوسايت اللي نتجت اللي هي فيها 23 كروموسوم بتبدا تدخل بقى في انقسام جديد، انقسام ميوزي ثاني اللي هو الميوزيس 2، عشان تخش في مرحله جديده من السبرماتوسايتوجينيسيس للسبرماتيدوجينيسيس عشان تكون لي حاجه اسمها السبرماتيد، وبتكون برضه 23 كروموسوم. لان احنا زي ما احنا عارفين الميوزي الثاني بيطلق عليه ميتوزي لان بيحصل انقسام للكروموسومات نفسها، لكن ما بيقسمليش عدد الكروموسومات. فال 23 كروموسوم بيفضلوا نفس ال 23 كروموسوم في السبرماتيد، والهدف من الميوزي الثاني هو كثره عدد السبرماتيدز اللي هتبدا تتحور او يحصل لها مورفوجينيسيس وتكون لي السبرم. مرحله السبرماتيدوجينيسيس دي بعدها ما بيحصلش انقسامات ولكن بيحصل حاجه اسمها سبرميوجينيسيس. مصطلح جديد اهو اسمه سبرميوجينيسيس، يعني عمليه مورفوجينيسيس للسبرماتيد اللي هي في شكل الخليه المعتاد، يبدا يتحور شكل الخليه بكذا طريقه وهنشرحها بعد كده عشان تكون لي حاجه اسمها السبرماتوزوا او السبرم اللي هو هابلويد سبرماتوزوا بالشكل الدارج اللي احنا عارفينه بالهيد والميدل بيس والتيل. فالمرحله دي بنسميها سبرميوجينيسيس وليها خطوات هنشرحها لاحقا. وبكده يتم عندي تكوين الحيوانات المنويه، والحيوانات المنويه تبدا تنفصل وتبدا تبقى موجوده في اليومن اللي بيحتوي على التستيكولار فلويد استعدادا لخروجها خارج السيمينيفيرس تيبيول. طيب ازاي بيحصل بقى عمليه السبرميوجينيسيس؟ السبرميوجينيسيس او عمليه المورفوجينيسيس اللي بتحصل في السبرماتيد بتحصل باربع اطوار، 4 فيسز. اول فيز اسمه جولجي فيز، وبعد كده الكاب او الاكروسوم فيز، والفورميشن اوف تيل، والماتيوريشن فيز. بالنسبه للمرحله الاولانيه اللي هي الجولجي فيز اللي هي 1 و2 و3 بيحصل فيهم ايه؟ بيحصل فيهم التالي: ان الجهاز جولجي احنا طبعا عارفين الخليه او السبرماتيد بتتكون من نيوكليوس بيبقى عليها من فوق حاجه اسمها اكروسومال فيزيكل وزي نقطه صغيره كده، وبيبقى في طرف الخليه حاجه اسمها الجولجي ابريتس او جهاز جولجي، وبيبقى محيط او حوالين النيوكليوس بيبقى فيه الميتوكوندريا، وموجود معايا برده حاجه اسمها السنتريول اللي هو السنتروسوم اللي كان موجود في الخليه اللي احنا عارفينه، او اللي فيه مايكروتوبيول اللي كان بيكون لي خيوط المغزى. طيب بيحصل بقى ازاي تحول في الشكل؟ في الجولجي فيز بيحصل ايه؟ ان الجولجي ابريتس بيبدا يفرز انزيم اسمه الاكروسومال انزيم اللي هو هيستخدمه السبرم بعد كده في عمليه اختراق البويضه اثناء الفيرتلايزيشن. يبقى بيفرز انزيم اسمه ايه؟ اكروسومال انزيم. الحاجه الثانيه بيبدا يحصل تطور زي ما احنا شايفين كده، تطور في منطقه الميدل بيس، تبدا تنشا منطقه الميدل بيس، ويحصل هجره للميتوكوندريا لمنطقه الميدل بيس، ويبدا كمان السنتريول الميكروتوبيول تبدا تكون لي الفيلامنت
اللي هو او الفلاجيلم اللي هو بعد كده هيتطور للتيل. يبقى كل الحاجات دي بتحصل، بنسميه في البدايه بنسميه اكزونيم. يبقى في الخطوه الاولانيه او الجولجي فيز بيحصل كذا حاجه. بيحصل اول حاجه ان الجولجي ابريتوس بيفرز انزيم الاكروسومال انزيم، وبيحصل تطور لمكان منطقه الميدل بيس. هنا طبعا افرز الانزيم، وبعد كده بيحصل تطور منطقه الميدل بيس وهجره الميتوكوندريا اليها مع السيتوبلازم. وبعد كده السنتريول الموجود هنا اهو، ادي السنتريول بيبدا يطلع الميكروتوبيول اللي كانت بتكون لي خيوط المغزى، لكن هنا هتكون لي الاكزونيم او الفلاجيلم، بدايه تكوين التيب. المرحله الثانيه او الفيز الثاني اللي هو الكاب او الاكروسوم. الكاب او الاكروسوم يعني ايه؟ انا عندي دلوقتي الانزيم، لكن فين الاكروسوم اللي هيبدا يخترق ويطلع الانزيم ده؟ فبتبدا تتكون عندي، شايفين الشكل هنا بدات تاخد بدل الشكل الكروي ده هتبدا تاخد الشكل الحلزوني او البيضاوي. ان يحصل يبدا الجهاز يبدا جهاز جولجي يحيط بالنواه. شايفين ادي جهاز جولجي هو اللي واخد بقى الشكل اللون الاحمر ده، يبدا يحيط بالنواه بالشكل ده كده ويكون لي حاجه اسمها الاكروسومال كاب. اللي بعد كده هيسمى الاكروسوم زي ما احنا شايفين. والنيوكلس هتبدا تاخد شكل برضو البيضاوي ده، تمام. ويبدا يختزل السيتوبلازم وينزل لاسفل. شايفين ادي هنا السيتوبلازم بينزل لاسفل. دي بقى في مرحله تكوين التيل. المرحله اللي بعد كده اللي هي الفورميشن اوف تيل. يبقى مرحله الكاب اكروسوم فيز مفيش غير ان الجهاز جولجي بيبدا يحيط بالنواه ويكون لي الاكروسومال كاب. في مرحله الفورميشن اوف تيل بيبدا السيتوبلازم زي ما احنا شايفين كله بينزل على تحت، والميدل بيس بتكون خلاص اتكونت، بقت ويل ديفلوب، وبيترص جواها الميتوكوندريا او مصدر الطاقه. وبيبقى عندي السيتوبلازم بيقف عند الميدل بيس وبيخرج فقط الميكروتوبيول بيفضل يمتد. السنتريول بيبدا يمتد بشكل طولي عشان يكون لي التيل عن طريق الميكروتوبيول لغايه ما يطول بالحجم المعتاد النورمال بتاعه. الخطوه الاخيره اللي الماتيوريشن فيز بقى، اللي هي خلاص الطور الناضج اللي هيبقى مستعد لعمليه الخروج. بيحصل فيها ان السيتوبلازم الزائد بقى هو خلاص اتكون السبيرم، بس في سيتوبلازم زياده اسمه اكسس سيتوبلازم. بيحصل ايه؟ بيتم التهامه، يعني في بيقولوا عليها فاجوسيتوز اللي هي فاجوسيتوز السيلز، تمام. بتلتهمه بواسطه اللي هي السيرتولاي سيلز اللي احنا اتكلمنا عنها وموجوده داخل السيميفيروس تيبيول ما بين الخلايا الجيرم سيلز. السيرتولاي سيلز بتقوم بالتهام السيتوبلازم الزائد عشان بعد كده يكون لي شكل السبيرم المعتاد اللي هو عباره عن الهيد، على الطرف بتاع الهيد فيه الاكروسوم، وبعد كده الميدل بيس واللي فيها الميتوكوندريا، وبعد كده التيل. وزي ما احنا شايفين مفيش بقى سيتوبلازم زائد. ده شكل كده السبيرمز وهي متشابكه مع بعضها تحت الميكروسكوب الالكتروني. ده شكل كده يوضح ادي الهيد وادي كل الخيوط دي هي التيل. طيب كده عرفنا الخطوه او مرحله سبيرميوجينيسيس. طيب احنا قعدنا نتكلم عن السيرتولاي سيلز. السيرتولاي سيلز دي ليها وظائف، ليها بعض وظائف عديده. من اهم وظائف السيرتولاي سيلز الاول نعرف مكانها فين. ادي السيرتولاي سيلز، شايفين الشكل الكبير ده؟ هي دي الخليه نفسها، هي دي السيرتولاي سيلز. بتبقى ادي البيزمنت، نتخيل مع بعض ادي البيزمنت ممبرين اللي احنا قلنا عليه بتاع السيميفيرس تيبيول، تمام. وادي سبرماتوجونيال رقم 2 دي اللي هي الصف ده سبرماتوجونيال ستيم سيلز اللي هي تنقسم انقسام ميتوزي فتكون لي برايمري سبرماتوسايت، وبعد كده تنقسم انقسام ميوزي اول تديني السكندري سبرماتوسايت، وبعد كده تنقسم انقسام ميوزي ثاني فتديني السبرماتيد بالشكل ده. السبرماتيد يحصل لها سبرميوجينيسيس فتتحول الى السبرم، وكل ده بيبقى متصل بالسيرتولاي سيلز. يبقى السيرتولاي سيلز عباره عن اتصال ما بينها وبين بعضها، تمام. وبيبقى ماسك فيها الخلايا، حتى السبرم النهائي بيبقى ماسك فيها، وبيحصل له بعد كده ريليز بعد ما يبقى ماتيور سبرم. في بقى حاجه جديده كده، بيحصل اتصال ما بين كل خليه سيرتولاي مع السيرتولاي اللي جنبها بحاجه اسمها البلاد تيستس بارير. البلاد تيستس بارير دي عباره عن علاقه فيزيائيه ما بين السيميفيرس تيبيول كلها اللي هي موجوده فيها وما بين البلاد فيسلز. وهنقول وظيفتها واحنا بنقول وظيفه السيرتولاي سيلز. طيب الوظيفه بقى او الوظائف اللي بتأديها هي ايه؟ اول حاجه بتفرز مواد مهمه جدا بتساعد، المواد اللي هي عباره عن فاكتورز معينه بتساعد على اتمام عمليه الانقسامات الميوزيه او الانقسام الميوزي اللي بيتم، فبتساعد في
اتمامه بشكل جيد. الحاجه الثانيه بتفرز ماده اسمها ستيستيكولار فلويد اللي موجوده في اليومن بتاع اللي احنا قلنا عليه، اليومن اللي كان موجود في بداخل السيمي فيرس تيبيول. اليومن ده ما بيبقاش فاضي، بيبقى فيه تستيكولار فلويد، سائل تستيكولار خاص بالتستس، ده اللي بعد كده لما بيحصل ريليز للسبرم بتسبح داخله. حاجه ثالثه بتفرز بروتين اسمه الاندروجين بايندينج بروتين. البروتين ده هو المكون او المتمركز في التستوستيرون هرمون، اللي بيساعد بديهيا كده بيساعد في عمليه الديفلوبينج للجميت او تطور الجميتات. الحاجه الرابعه بتفرز، بس دي موجوده بقى في الشيلد هود. الشيلد هود اللي هي او تشايلد هود اللي هي من بعد الولاده حتى ما قبل البلوغ. ما قبل البلوغ بتفرز حاجه اسمها الانتي مولاريان هرمون. الهرمون ده مهم جدا لاتمام عمليه الديفلوبمنت للميل جينيتال سيستم او الجهاز التناسلي الذكري لحد البلوغ، وبعد كده بيبدا يختفي لان خلاص ما بقاش ليه اهميه. رقم 5 بتعمل بروتكت السبرماتيد من الاميون سيستم. احنا عارفين الاميون سيستم فيه فاجوسيتوزيس اللي هي بتلتهم السيتوبلازم الزائد من السبرم، لكن لو ما حصلش حمايه للسبرماتيد فالاميون سيستم ممكن كمان يلتهم السبرماتيد وبالتالي ما يتكونش عندي سبرم. طب بتعمل الحمايه دي ازاي؟ عن طريق اللي احنا قلنا عليها بلاد تيستس بارير او العلاقه الفيزيائيه، انها ازاي بتعمل فلتره بتمنع الفاجوسيتوزيس الموجوده في البلاد انها توصل للسبرماتيد وتلتهمها، يبقى بخاصيه اسمها البلاد تيستس بارير. رقم 6 الماتيور سبرماتوزوا. بقى بعد ما بيبقى في ماتيور سبرماتوزوا اللي هي متعلقه زي ما قلنا بتبقى متعلقه في السيرتوراي سيلز، وبيبقى البهايند بتاعها او الخلف بتاعها بيبقى مقابل لليومن، ما بتخرجش من السيرتوراي سيلز، ما بيحصلهاش ريليز الا لما تبقى ماتيور سبرماتوزوا وجاهزه للخروج، فبيحصل لها ريليز من السيرتوراي سيلز الى اليومن الخاص بالسيمنفيرس تيبيول، والعمليه دي بنسميها سبرميشن. يبقى في عمليه اسمها قلنا سبرميوجينيسيس، دي عمليه تحور السبرماتيد عشان تكون لي السبرم، لكن في عمليه ثانيه اسمها سبرميشن. سبرميشن دي عمليه انفصال الماتيور سبرماتوزوا من السيرتوراي سيلز ووجودها في اليومن. وجودها فين؟ في اليومن. طيب كم معلومه كده. السبرم اللي بيحصل له ريليز من السيرتوراي سيلز، هل هو بيتحرك داخل اليومن ولا لا؟ هو طبعا عنده التيل وهو ماتيور يعتبر خلاص كامل، فهل هو بيتحرك ولا لا؟ طبعا لا، ما بيتحركش. ليه؟ لان لسه ما وصلوش الغذاء، لان هو عشان يتحرك لازم الميتوكوندريا تشتغل. فالميتوكوندريا الموجوده في السبرم زي ما احنا عارفين، ادي شكل السبرم اهو، في عندي ميتوكوندريا اللي في الميدل بيس. الميتوكوندريا دي هي الطاقه اللي بتدي الحركه للتيل عشان يقدر السبرم يتحرك. طيب دلوقتي هو في التستيكولار فلويد اللي هو موجود في اليومن مفيش الغذاء، يعني مفيش السكر الفركتوز او الغذاء اللازم للطاقه دي، فبالتالي بيفضل ساكن وثابت ما بيتحركش. لكن بيحصل التستيكولار فلويد بانقباضات داخل السيمنفيرس تيبيول، يبدا يزق الحيوانات الماتيور دي عشان يوصلها لحاجه اسمها الابيديديمس. الابيديديمس اللي هو البربخ. البربخ ده هو اللي بيبقى فيه مكان الغذاء. يبقى البربخ ده او الابيديديمس هو ده المكان اللي بيحصل فيه الحيوانات المنويه على الغذاء اللازم ليه عشان يبدا يستعيد النشاط بتاعه ويبقى مستعد للخروج والوصول الى البويضه بحريه تامه. دي معلومه برضو مهمه عشان الناس تبقى عارفاها. ده شكل كده، يعني ده فيديو بيوضح ادي شكل تحت الميكروسكوب. دي السبيرمز. طبعا السبيرمز زي ما احنا شايفين في منها البروجريسيف اللي هو السريع، وفي منها النون بروجريسيف، وفي منها اللي ما بيتحركش النون مطير خالص، وفي منها اللي بيتحرك في مكانه، وفي بطيء جدا. يعني انواعها كتير، السبيرم انواعها كتير. طبعا بيبقى الواحد مطلوب ان هو يقدر عينه تبقى كويسه، يقدر يحسب العدد المطير من النون مطير. طيب في حاجه بقى لازم نعرفها كده عشان الناس برضو اللي بتبقى شغاله في الحقن المجهري. النورمال سبرماتوزوا according to WHO 2010 من سنه 2010 كانوا منزلين تقرير عن النورمال سبرماتوزوا اللي احنا نقدر نبني عليها التيست بتاعنا. اول حاجه ان السيمن فوليوم. احنا عارفين الايجاكوليت بيبقى طبعا الحيوان المنوي او السبيرم لما بيجي يخرج ما بيخرجش لوحده، بيخرج مع سيمن. السيمن ده بيفرزه غدد البروستاتا كوبر عشان طب وظيفته ايه؟ وظيفته يحمي او يحافظ على
قاعديه الحيوانات المنويه او الوسط القاعدي اللي بيبقى موجود فيه الحيوانات المنويه، لان طبعا عشان توصل الحيوانات المنويه لليوترس او الرحم بتعدي على عنق الرحم وبتعدي على منطقه الفاجينا. منطقه الفاجينا دي بتبقى منطقه اسيدك حامضيه، فلو ما فيش السيمن ده كل الحيوانات المنويه الملايين اللي هتخش كلها هتموت للاسف. فبالتالي لازم السيمن ده يكون موجود، ويكون النورمال بتاعه يكون 1.5 برملي او 1.5 ملي، ده النورمال للايجاكوليت الواحد. طيب السبرم كونسنتريشن بقى داخل الملي الواحد للسيمن، يعني المليون بالمليون يعني يكون 15 مليون. يبقى سبيرم كونسنتريشن للملي الواحد يكون 15 مليون، ده النورمال. يعني لازم الملي، هو بقى مثلا السيمن اللي طلع 4 ملي بتضرب في 15، المهم ان النورمال للملي الواحد يكون كام؟ 15 مليون سبيرم في الملي الواحد. طيب التوتال سبيرم نمبر بقى للايجاكوليت، الايجاكوليت ده ايا كان طلعت 4 ملي 5 ملي، المهم يكون ما يقلش عن 39 مليون، ما يقلش عن 39 مليون سبيرم. في برضو نورمال للبروجريشن موتيليتي اللي هي البي ار او بروجريسيف سبيرم. بالنسبه للمئويه لازم يكون في نسبه 32% من التوتال بتاع السبيرم يكون بروجريسيف، عشان اقدر انا طبعا كل النورمال ده انا بقوله للطبيعي، اللي هو مش للحقن المجهري. انا كل اللي بقوله ده بقوله للطبيعي، اللي هو للكوبيوليشن الطبيعي. ف 32% من التوتال سبيرم بيكون بروجريشن او بروجريسيف. التوتال موتيليتي بقى الموجوده سواء بروجريسيف او نون بروجريسيف بتكون نسبه 40% من التوتال، ده بيكون نورمال. الفيتاليتي اللي هي حيويه السبيرم اللي هو السبيرم الحي نسبه 58%، يعني لو والنسبه الثانيه اللي هي 62 42% دي اللي هي الميت. فهو لو 58% حي ممكن يكون يعني بيكون نورمال ويقدر ينجب طبيعي. السبرم مورفولوجي اللي هي نسبه الحيوانات المنويه المورفولوجي بتاعها كويس جدا طبعا بالشكل المعتاد، الهيد بشكلها المعين، التيل بشكله المعروف، الميدل بيس بشكلها المعروف، ده اسمه بنسميه نورمال مورفولوجي، بيكون 4%. يعني لو 4% فقط من التوتال سبرم فيهم نورمال مورفولوجي ممكن يحصل انجاب بصوره طبيعيه. البي اتش بيكون اكبر من او يساوي 7.2، لان احنا زي ما احنا عارفين السيمن لازم يكون قلوي او قاعدي. ده النورمال سبرماتوزوم. في مسميات كده او مصطلحات بيقولوها في التست او في اثناء الاناليسيس او التحاليل. المصطلحات دي ليها معاني، زي مصطلح اسمه الهايبوسبرميا. الهايبوسبرميا ده معناها لو السيمن فوليوم اقل من 1.5 مللي، يعني هنا بيبقى هايبوسبرميا، السيمن اقل من 1.5 مللي، اقل من الطبيعي. الاوليجو زوسبرميا يعني سبرم كاونت، العدد بتاع السبرم للملي الواحد اقل من 15 مليون، دي بنسميها اوليجو زوسبرميا. في الاسينوزوسبرميا، الاسينوزوسبرميا السيمن توتال موتيليتي بيكون اقل من 40%، وبالتالي والسبرم بروجريشن بيكون اقل من 32%، بنسميها اسينوزوسبرميا. واخر حاجه واللي قبل الاخيره اللي هي التراتوزوسبرميا، دي اللي هي بيبقى فيها تشوهات، اللي هي النورمال مورفولوجي بيبقى اقل من 4%، بيبقى نسبه التشوهات عاليه جدا وبتغطي كمان ال 4%، بتعديها. في الازوسبرميا ده بقى اللي هو النو سبيرم سين افتر سنترفيجيشن. ويعني ايه سنترفيجيشن؟ ان اثناء عمليه بتاخد عينه مثلا من الميل، من السبيرم او من السيمن، ولو ما تشافش فيها حيوانات منويه بيتعمل لها سنترفيجيشن، وبعد كده بتاخد البيلت اللي تحت ويبدا يتفحص تاني، عشان ممكن يكون حيوانات منويه قليله جدا وممكن يكون في واحد او اثنين. فواحد او اثنين ده ما اقدرش اقول عليه ازوسبرميا. ازوسبرميا ده معناه ان ما فيش سبرم نهائي، فما اقدرش اقول ازوسبرميا. هي كمان المفروض مش بعد السنترفيجيشن بس، كمان ده بعد ما بيتاخد حاجه اسمها بايوبسي من الابيديديمس وبايوبسي من التستيكولار فلويد. يعني انا دلوقتي السيمن عندي لو لو ما فيهوش حيوانات منويه بعمل سنترفيجيشن، ما ظهرش برضه حيوانات منويه، برضه المفروض ما اقولش ازوسبرميا، لا لازم اخد بيتعمل زي حاجه كده عند طبيب الذكوره، بتاخد بايوبسي من الابيديديمس. الابيديديمس هو البربخ، عشان وارد يكون في انسداد ما بين البربخ او في الوعاء الناقل، الباس ديفرنس ما بين الابيديديمس وما بين الخروج، فبالتالي الحيوانات المنويه ما بتخرجش.
فبيتاخد من الابيديدمس، لو موجود يبقى فعلا في انسداد، لو مش موجود يبقى يتاخد من التستيكولار فلويد من التستس نفسها بايوبسي عشان يبان برضو اذا كان في ممكن يكون في فعلا في انسداد بقى ما بين الابيديدمس وما بين التستس. فكلمه اسوسبرميا ما بتتقالش الا لما بيستنفذ جميع الحلول، عشان اسوسبرميا دي بتدمر الانسان تماما. كده اكون خلصت المحاضره وعرفنا ازاي بتتكون الحيوانات المنويه وايه هي النورمال للحيوانات المنويه. اتمنى تكون يعني محاضره قيمه وفعاله والناس تستفيد منها، وان شاء الله انتظروني السبت القادم وشرح بقيه الجاميتوجينيسيس، وهنشرح الاوجينيسيس الجنس الاخر ازاي بتتكون الاوفا النضجه. والسلام عليكم ورحمه الله.